التشكيلة مثاليه والدراري كلهم راضيين عليهم، وحيت جات الحمد لله حتى هو والله الا مزيان اخويا. وهادشي اللي كاين، وتنتمناو انهم يديروا شي حاجة في هذا دور المجموعات، على الاقل هو التعادل مع كرواتيا، ربحوا بلجيكا، بلجيكا اليوم خسرات مع مصر. ان شاء الله كندا راه تعادل ولا ربح ان شاء الله وندوزوا للدور الثاني، ديك الساعة الدور الثاني راه We are from Russia and we support Morocco team. Too much Morocco! اول شيء، اول حاجه، احنا بنتمنى الفوز للمنتخب المغربي، وده شرف طبعا لكل العرب، وانا كمصري بشجع المغرب من كل قلبي واتمنى لهم الفوز باذن الله. ان شاء الله، ان شاء الله. المنتخب المغربي هذا العام هذا، قلت لك المنتخب top، منتخب قوي ما شاء الله. العوامات اللي ماضوا، فهمتني، يمكن المجموعة ما كانتش مكتمله، ولكن هذا العام هذا مجموعة تبارك الله، عندنا شباب، عندنا جواره في المستوى تبارك الله. انا ان شاء الله، انا عندي اليقين ان شاء الله هذا العام هذا غادي نديروا شي حاجه، وديما كنقولها، كنعاود نقولها، هذا العام ان شاء الله غادي نديروا شي حاجه. وتحية وجدان تاعنا وتحية للمغرب كامل، وديما مغرب اخو. اللي استدعى المدرب وليد الركراكي، وبالخصوص الاداء اللي بينوا لنا البارح في المباراة ضد جورجيا، كان اداء رائع. الا كملوا بهذا الاداء هذا ان شاء الله غادي يدوزوا للدور الثاني وغادي يخرجوا بنتائج مزيانه ان شاء الله، وغادي يشرفونا ويشرفوا الوطن ديالنا ان شاء الله.